السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خاوتنا اللي تبعتوا la vidéo اللي فاتت، تشفاو كانت عندي occasion درت فيديو شكرت فيها السيد اللي répondا لي في التليفون، وشكرت فيها وريت فيها des anomalies تاع ال website اللي كانوا قادرين يتسقموا وتسقموا ان شاء الله. وجاتني اليوم une occasion واحدة اخرى باش نزيد ندير فيديو نكمل على واش قلت الخطرة اللي فاتت. entre-temps bien sûr كاين الناس اللي قالوا لي شيات ما عجبهمش الحال، شكرت السيد اللي يخدم في ال consulat ما عجبهمش الحال، كيفاش انت تشكر هذوك مساكن؟ دوك تحكمهم la crise de nerfs parce que راح نزيد نشكر دوك، وهاد الخطرة راح نشكر ال consul direct personnellement، بلا ما نساو خونا كريمو bien sûr نسبقوا به، كريمو اللي الناس كاع تعرفوا في ال consulat وندعيو له غير الخير ان شاء الله. وماشي غير هو، ال consul كما قلنا مادموزيل سماح والخدامين تاع ال consulat كامل، فهمت؟ هكذا باش اللي قالوا شيات يكملوا يقولوا شيات ثاني. المهم لازم ديروا في بالكم مانيش نشيت لولاد بلادي، مانيش نشيت البرانيه، فهمت؟ مانيش نشيت للقور، مانيش نشيت les ambassades ولا les associations. ولاد بلادي يستاهلوا، معليش. المهم يخدموا لنا مليح برك، هذا ما كان، يوقفوا يكونوا رجال ويكونوا نساء فحلات تاع الجزائر، parce que الجاليات تسحقهم يا خاوتي. حنا نتفاهموا la situation تاعهم وهما يتفاهموا la situation تاعنا. bon شيتا à part، اللي ما شافش la vidéo المرة اللي فاتت، كما قلنا كانوا فيها deux portions. وحده شكرت فيها سيد parce que répondا في التليفون، وين بكري ما كانوش بواحد ما كانوش ي répondيو في التليفون، وانا سيد personnellement شحال من خطره. Bon répondا ظريف professionnel، يعطيه الصحة ويكمل في هذا الطريق، يعطيه الصحه. عطالي parce que انا تليفوني تاع les documents تاع الفيزا. حكايتي انا مع ال consulat بدات العام اللي فات تاع l'information pour le visa لمرتي، لقيت بلي ناقصه المعلومة تاع واش لازم لك دير باش دير فيزا. كي لحقت لتما درت la chaîne، لحقت لتما قال لي ماشي هذوك هما، ماشي هذاك هو ال dossier تاعك، dossier واحد اخر. donc هو فهمني تفهمني وانا تفهمته تاني، parce que تسمى المعاملة ما شاء الله. واشن كان problème؟ ال dossier اللي لازم لك الفيزا كان معلق مورايا شغل تما. اللي قلت لهم كيفاش عندكم un site لازم تستعملوه، profitez من ال site هذاك، profitez ديروا المعلومات تما، ولا ما قدرتوش نعاونوكم ديروا المعلومات تما. donc من هذاك العام وانا شغلي ال site، من العام اللي فات وانا شغلي تاع ال site تاع ال consulat. Donc ça m'empêche pas انا دوك نكون ناس ملاح مع اللي يخدموا في ال consulat. Ça veut pas dire ولا كان مشكل في ال consulat ça veut pas dire هذوك عديان، كاين نقص نهضر معاهم عليه، فهمت؟ Il faut avoir le courage. ماشي من هذوك الناس، انا ماشي من هذوك الناس اللي تشوفني في يوتيوب ولا تقطع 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 ومن بعد كي تولي في الصح ما تهدرش. يا خويا انا non، نروح ندير rendez-vous مع ال consul، نسيي نشوف كيفاش نهضر مع ال consul، نوري لهم، ماشي غير ال consul، n'importe، نوري لهم وين راه ال problème، ولا نعرف la solution نوري لهم la solution، باش المرة الجاية هذاك ال problème il sera plus un problème، فهمت؟ هذا هو العيب، كي ال problème يبقى problème، الناس قاعد تزعف وتقطع وتمنشر وال problème يبقى problème. وراه الفايدة؟ وراه الفايدة؟ دوك انا تعيط لي شيات ولا وراه الفايده؟ ولا ما عجباتكش ال consulat تريح تقطع في ال consulat وشغل درناهم عديان، وراه الفايدة؟ Non يا خويا، ولا كاين des défauts ça veut pas dire هذوك les défauts خلقوهم الناس اللي يخدموا في ال consulat بالعاني، هذه c'est impossible. غير ولا حكمنا الهبال، دخلنا في زنقه الهبال، نوليو نخمو هكذا وهكذا تخمامنا حنايا، وهذه اللي خلاتنا حابسين. Non ماشي la faute تاعو، بالك ما شافش la solution، بالك ما لحقش la solution، بالك c'est plus grand que lui. يا خويا si c'est plus grand que lui اتصل بالسيد اللي يقدر يفري شغل، هذه هي. Faut avoir du courage. ما قدرش يفري لك شغل هو، اتصل بالسيد اللي يفري لك شغل، بصح ça veut pas dire هو عدو. Non، هما مدمنا ولحمنا وحنا مدمهم ولحمهم، فهمت؟ هذه هي. المهم bon la vidéo هذيك الخطرة اللي فاتت هدرت على ال site وهدرت وريت des anomalies. عاود دوك جاتني occasion parce que البارح كنت قاعد مع ال consul نهضر معاها على les mêmes anomalies، وجا اسمو كيما نقولوا جا لينا ثاني l'ingénieur اللي مستكلف بال site تاع l'ambassade تاع ال consulat، يعطيه الصحة، مشكور ثاني، بارك الله فيه، وليد فاميليا. الله يعاونو لهم كامل. Alors دوكا جات l'occasion باش نزيد ندير هاد la petite vidéo très vite fait كيما يقولوا، باش نورو وين لحقت الحاله. Par exemple وين رانا لاحقين مع le site تاع ال consulat. Voilà ال site تاع ال consulat كيما راكم تشوفوا. الخطرة اللي فاتت، bon العام اللي فات كان هاد الجهة كاع فارغة شويه، des informations délaissées. هاد الخطرة يبان شباب، يبان معمر، مازال مخصوص. هو كي هضرت على ال site راح بالك ان شاء الله ولا حكمت لي ندير des vidéos كيفاش نافيغيو ال site تاع ال consulat. نسي انايا نواسي ال site تاع ال consulat ونشوفوا كيفاش نافيغيو، وين نلقاو les formes، ولا كاين نقائص واحد اخرين نجبدهم نهضر عليهم، ولا كاين ايجابيات اللي يقدروا يزيدوهم في ال site يزيدوهم. وهذا ما كان بينا غير باش نطوروا ان شاء الله ونتقدموا كاع كيف كيف، كاع رانا نتعلموا وكاع رانا نتقدموا. انا كنت شاف هادو اللي يقولوا شيات وانت ما دير والو تما لسان برك، انا كنت شاف، كنت طياب. العام اللي عندي عامين قريب 3 سنين كنت طياب طباخ. شفت باللي كاين نقص في la présence تاع الجزائر في la présence en ligne، رحت حبست طياب، رحت قريت 3 شهور وتعلمت وحدي ال web design من 5 تاع الصباح ل10 تاع الليل وانا نتعلم. Donc فهمت، ولا عندك مجهود ولا مآمن بحاجة ديرها، ماشي غير لسان، فهمت. دوكا الحمد لله راك تشوف راني قاعد نوري لكم كيفاش نافيغي ونوري كي نروح لل consulat ونهضر معاهم على ال site وكذا. انا الاول العام اللي فات كنت طباخ، فهمت. هذه هي. Donc باش نهضروا برك ونقطعوا، لا لا يا خاوتي، حنا خاوتنا اصحاب ال consulat خاوتنا، نشيت لهم وما نشيتش القول كاع، نشيت لهم ومشكورين على الخدمة تاعهم ومتفاهمينهم، فهمت. الحمد لله. دوك ال site هذا تعمر. تعاودوا نعاودوا نولوا لل site. ال page اللي كانت انا مقلقتني هي هذه، ال lien هذايا كان يدي لواحد ال site تاع شغل نساء، publicité تاع نساء، تعرف النساء الجزائريات الله يستر. وشغل هذيك c'était inconcevable ليا انايا، parce que ال site représente دولة مستقلة ودولة بشانها ودولة ماتوا عليها رجال ونساء، فهمت، ودولة والجزائري بشان والله يبارك. باش تلحق لهذيك ال lien وتروح ال page هكذاك في ال site officiel ما على بالي تسمى صمت، يسمحوا لي صمت عليهم، ولكن هكذا عندي courage نروح نصمت عليهم حتى يسقموه، وكيما كان الحال سقموها هاوليك. Voilà دوك ال site هذا، ال lien هذاك يديك للجمهورية ministère de l'industrie، وما شاء الله هاك تعرفوا تلقاو معلومات وتلقاو، وان شاء الله نزيدو نطوروا اكثر. Donc pour ce qui est de كاينه حاجة واحدة اخرى ثاني فالفيزا مازالها فارغه، فهمتي. يسمحوا لي نزيد نسمط ثاني، الفيزا مازالها فارغه. الفيزا سهلة باش يعاودوا يبدلوها. هاد la page هادي، هاد ال document هذا مخدوم مواسي في le 1 افريل 2010. انا كي رحت ندوموندي فيزا هاد الايامات المرتي، دومونديت الورق، les documents اللي لازم، عطاو لي، طلعتو سيفيتو PDF، هاوليك simple، c'est très simple، تاخذ 10 دقائق. هاوليك مخدوم هذا مواسي le 25 مي 2011، هاو فيه كاع المعلومات اللي لازم للفيزا. Donc ما عندهم ما يديروا والو، غير يبدلوا، يطلعوا الورقة جديده، يسكانيوها، يطلعوها في serveur ويبدلوا lien، سهلة مهله، 10 دقائق يفريوها هكذا. واش نقول لكم، ان شاء الله نديروا des vidéos تاع واسمو تاع باش نورو لكم كيف نوري كيفاش تهبطوا les formes، كيفاش داونلوديو، كيفاش نافيغيو ال site، ولا قدرنا نسقموه تاني نزيدو نرجعوه خير، بالك خير نتاع البلدان واحد اخرين، فهمت. كي تكون كيما نقولوا كي تكون نية الباقي كلش سهل، وتكون الرحمة شوية، الحب بزاف، كراهية بزاف، دعاوي بزاف، الله يستر، دعاوي الشر يدوروا علينا. لازم شوية دعاوي الخير، لازم الحب، لازم مفاهمة. مفاهمة. شوف قبل ما نرياجي ولازم نخمو est-ce que هذا فيها مخرج ولا ما فيهش، فهمت. بالك احنا زعفنا، بالك تقلقنا، بالك يصراو عفايس. Est-ce que فيها مخرج ولا ما فيهاش؟ Est-ce que كي تزعف ودير المشاكل وتواسي، est-ce que تبدل حاجة ولا ما تبدلش؟ ولا est-ce que خير كي تروح تهضر معاهم بالطبع، même واحد تلقى نهار اليوم ماهوش مليح، غدوه من داك يشوف يقول لا غير الناس ملاح، هذا يقول لك يولي مليح معاك. هذه هي. المهم وقيلا هضرنا بزاف. يعطيكم الصحة على les encouragements اللي encouragاونا، وان شاء الله المرة الجاية نزيدو نشوفوا ال site تاع l'ambassade ولا ال consulat نشوفوه خير. و même temps حبينا نشكروا l'ambassade تاني، غلقوا ال site تاعهم finalement، يعطيهم الصحه. ان شاء الله تاني يديروا site شباب، وان شاء الله ما نعيا ونولو تولي في دارك وعندك كاع المعلومات وما تكسرش راسك كاع، تجي ال consulat غير كي يلزمك الحال، فهمت؟ وهكذا ان شاء الله نقصوا تاني الغاشي على ال consulat وعلى l'ambassade، نجيو غير كي يلزم لنا الحال ونلقاوهم ان شاء الله à l'aise ونقصروا معاهم، ونتمناو لهم الخير وربي يعاونهم ويعاوننا كامل، و الله يستركم ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.